السلام عليكم خاوتنا، كما عودناكم واش يكون جديد ان شاء الله رانا نحطو لكم. دخلتني شوية سرعة على ربي، ان شاء الله جبنا لكم شوية couettes la housse كدا نوريكم واش دخلنا جديد باذن الله. كاينه سلعه يعني ربي يبارك ما شاء الله. دعمونا بال partage مع الوزارة باذن الله كل يوم جديد. عبد الحق فتح لنا couette هذه نوري لهم. دخلتنا couette هذه ما شاء الله، même les couleurs تاعها ربي يبارك، les couleurs فيها ثاني la finition تاعها شابه. هام لك les couleurs اللي دخلوا فيها بزاف les couleurs، هام les couleurs تاعها كامل. فتح لنا عبد الحق وحده باش توري لهم كاع les couleurs تاعها. هذه كدا 380 في هذه، فيها ال drap وفيها زوج مخايد و couette، جاية 4 pièces. les couleurs فيها كامل ربي يبارك، يعني ما شاء الله les couleurs تاعها. نعم la finition شابه. افتح لي وحده عبد الحق يشوفوه. جاية double face في القماش تاعها مطرحه مليح، يعني ما شاء الله. الله هاي لك الله يبارك شابه، même la finition تاعها هاي لك مطرحه مليح. جاية double face فيها زوج مخايد وفيها drap. هذه تحت 380 الف. même فيها les couleurs ثاني في ال simple، يعني ما شاء الله les couleurs فيها الله يبارك. مرحبا بكم خوتي، رانا متواجدين في قرية في بازار الجنة en face البلدية. زيد دخلتنا la housse ثاني تاع كرسي l'importation حاجة شابه. خلنا housse هذا الموديل هاولي كيفاش كي داير. فيه les couleurs. واش دخلوا فيه les couleurs هذا تاع رمضان. هذا الكرسي هذا بالجلال، هذا الموديل جاي بالجلال. وعندنا لا هذا جاي بلا جلال، هذا الموديل هذا يجي بلا جلال. ها كيفاش يجي مخدوم هكذا. هذا دار 170 في هذا الموديل، même في القماش تاعو كيفاش. افتح لي وحده تشوف، افتح لي حبه يشوفوا كاع نوري لهم كيفاش مخدوم. وعندنا ثاني دخلنا ثاني موديل بالجلال تاعو، يعني كيما هو mais جاي بالجلال ثاني شباب بزاف. هاوليك هذا يجي كيما هكا طابله هكذا، هاو كيفاش يجي مخدوم. ما كاش ال nappe تاع الطابله باك اللي ما فيهاش، تجي ست كراسة كيما هكذا دار 290 الف. وهذا هاوليك même astiqué importation astiqué، يعني ما شاء الله. هذا الموديل دار 170 الف. وعندنا موديل تاع 150 وكاين تاع 135. مرحبا بكم خاوتي، رانا متواجدين في قرية في بازار الجنة en face البلدية. تاع 290 واش فيه les couleurs؟ فيه بزاف les couleurs، فيه الباج، فيه ال grenat، فيه وريني شو les couleurs تاعو. قطع خويا عبد الحق يشوفوا واش فيه les couleurs. هاملك les couleurs، فيه ال grenat، فيه الباج، فيه بزاف les couleurs. يعني مرحبا بكم خاوتي، رانا متواجدين في القرية في بازار الجنة en face البلدية. فيه les couleurs ربي يبارك. هاو ال gris تاعو ثاني، فيه ال gris، فيه ثلاثة les couleurs ولا اربعة. مرحبا بكم. عندنا ثاني housse تاع ال fauteuil 7 places، حوستوا عليه les couleurs هاهم واش دخلوا فيه. دخل فيه ال gris ودخل فيه الباج، هذا تاع ال fauteuil 7 places، هذا دخل فيه ال marron، دخلوا فيه les couleurs تاعو كامل ربي يبارك ما شاء الله les couleurs تاعو. هذا تاع 700,000 الموديل هذا دار 700. دخل فيه غير ال beige وال gris وال marron تاعو، دخلوا les couleurs ما شاء الله. housse fauteuil عندنا هذه تاع 10,000، زادوا دخلوا les couleurs عملك جبنا لكم منها يعني ما شاء الله هكذا 10,000. هذه تحطوها فوق كرسي فوق les poufs ولا روعه ثاني في القعدة تاعها. زيد واش عندنا ثاني جديد؟ انا ال plaid تاع ال fauteuil. اي ال plaid تاع ال fauteuil هذه حوسوا عليها بزاف. هذه ال plaid جبناها لكم solde، هذه solde. هذه كيفاش تحط هذه فوق ال fauteuil، فيها les couleurs. هذا الموديل دار 150,000، هذه plaid دارت 150,000. افتح لي باك يشوف اخويا. هاي ليك ما شاء الله 150,000 سومه ثانية ربي يبارك ما شاء الله. les couleurs فيها les couleurs هذا واش دخلت فيها الموديل هذا دار 150,000. هاوليك هاوليك هكذا تترمادي فوق ال fauteuil ال ولا اللي عندها fauteuil كتحوس على ال plaid تاعها، هاوليك غطا تاع fauteuil يعني ما شاء الله. الموديل هذا دار 150,000، هاي ليك دارت 150,000. واش فيها métrage تاعها؟ شحال فيها métrage تاعها؟ هاي ليك فيها متر و70 على 3 و10، وتجي هكا فوق ال fauteuil ها كيفاش تنطا فوق، يعني فيها les couleurs. دارت 150,000 هي solde. عندنا الشهرة هذه ثاني تاع 120,000 فارغة هذه هكا مطرح زوج مخايد. وعندنا ال rideau تاعو 180,000، les panneaux تاعها 180,000. هام لك les panneaux ثاني ما شاء الله. عندي فيها les couleurs بزاف، فيها زوج مخايد. الفاليزه عندي les modèles تاع الفاليزه هاي دارت مليون تاع 1100 كاين وتاع مليون كاين 5 pièces. عندنا دخلنا tapis هذا ثاني 10,000، هذا حوست عليه فيه بزاف les modèles les couleurs فيها يعني ما شاء الله les couleurs تاعو. هام لك les couleurs كامل ربي يبارك. مرحبا بكم خاوتي، رانا متواجدين في قرية في بازار الجنة en face البلدية. هذو les tapis كامل 10,000، هذا tapis تاع 10,000 هاولي فيها واحد les motifs. هذه تجوا للحانوت وتخيروا les tapis هادو فيهم بزاف les motifs. هام لك فيها les motifs ما شاء الله. مرحبا بكم خاوتي، رانا متواجدين في قرية في بازار الجنة en face البلديه. زيد وري لي couvre-lit هذا، وري لي couvre-lit هذا نشوفوه. هذا تاع 220 الف، هذا شباب ثاني دخل جديد، هذا ثاني l'affaire، هذا même qualité تاعو ما شاء الله. هذا في القماش شباب، manteau كبير ثاني. افتح لي شوف اخويا، couvre-lit فيه زوج مخايد. هذا الموديل هاولي couvre-lit ما شاء الله، داير 220 الف ويجي double face ثاني. هاولي couvre-lit في الوافي دار 220 الف، même double face. قلب لي شوف ال face تاعو دخلاني، يجي face في ال uni و face هكذا. شوف يعني les couleurs، هاوليك couvre-lit double face 220، même حاجة شابه، même تغسلوه ولا ما يحولش. هذا ال modèle qualité بزاف شابه، فيه les couleurs ربي يبارك ما شاء الله. les couleurs هامليك، فيه واحد les couleurs يعني ما شاء الله، جاي في ال simple، même يجي على الماطله كبيره. هذا في هاليك 2 متر 40، 2 متر 20. ها شوف ال métrage تاعو شحال فيها، يعني تجي ماطله كبيرة تجي عليها ما شاء الله. هذا في واحد les motifs ربي يبارك وشهره. اوش فيها les couleurs دخلوها تاع 120 في مطرحهم. les couleurs هذو كامل عندهم les panneaux تاعهم، هام ليك les couleurs فيها ربي يبارك ما شاء الله. وعندنا tapis تاع 50,000 ثاني كاين، ال gris تاعها فيها اربعة les couleurs ولا خمسه، يعني les couleurs ما شاء الله. عندنا tapis تاع salle de bain ثاني تاع 50,000، هاولي كاين مازال عندنا، كاين بزاف les couleurs فيه les motifs يعني ما شاء الله. عندنا ثاني كوزينه كاينه تاع كوزينه، وراك دايرنا les motifs زاد دخلت تاع كوزينه تاع 120,000. هام دخلوا كاع les motifs، زدنا جبنا منها هم les motifs تاعها كامل، كاين les motifs تاعها ربي يبارك يعني ما شاء الله. même كبيرة هذه تجي ماشي كيما الصغار هذوك، les motifs تاعها كاين. دخلنا rideau ثاني les panneaux، حاجة شابه، deux panneaux ب 180 الف، même قماشهم في الشباب. افتح هذا الموديل وري لي les panneaux هذا اللي دخلنا جديد. هاوليك موديل ثاني ربي يبارك ما شاء الله، deux panneaux ب 180 الف، يعني ما شاء الله. هام لك فيه deux panneaux ب 180 الف، même في القماش يعني وافي، يجو زوج وثمانين فيه في العرض. اقلب اقلب شو يشوفوا، هاوليك deux panneaux كيما هكا ب 180 الف، même في قماش وشباب وافي، فيه زوج وثمانين في العرض على زوج وسبعين، يعني ربي يبارك ما شاء الله. tapis تاع دراري كاين، les tapis تاع دراري عندنا بزاف les motifs tapis تاع دراري، هاوليك داروا 80,000 سومه ثاني ما شاء الله. كاين بزاف les motifs تاع دراري، tapis دار 80، فهم لك فيه بزاف les motifs ربي يبارك ما شاء الله. هذا جوزوا للحانوت وخيرهم. مرحبا بكم، رانا متواجدين في القرية في بازار الجنة en face البلديه. نوريكم ثاني panneau واحد اخر دخلنا ثاني ما شاء الله تاع قطيفة في الحاج الشابه. عندنا مخده هذه ثاني طروادي، هذه ثاني ما شاء الله، المخدة هذه 55,000. هذاك افتح لي شو هذا، هذا افتح لي هذا يشوفه، نورو لهم هذا شباب بزاف. هذا حوس même دخلنا هذا الموديل هاوليك ما شاء الله، محفر هكا في الوريده ان شاء الله يبارك يعني ما شاء الله. même les القماش تاعو شباب بزاف. هذا هامليك deux panneaux ب 180 الف. اقلب اقلب شو يشوفوا، هاوليك ما شاء الله 180 الف، محفر يعني ما شاء الله، même وافي كبير، les couleurs تاعو كامل ربي يبارك. هذا الموديل دار 180. couette deux places كاين les couleurs، couette deux places هذه كامل couette deux places اللي دخلتنا هاي لك ما شاء الله، فيها les couleurs 380، فيها ال drap couette silicone، ال drap زوج مخايد ولا couette. عندنا السلة هذه ثاني ما نسيناش العرايس، رانا متهلين فيهم شو الله يبارك، كامل les modèles تاع السلة. مرحبا بكم خاوتي، رانا متواجدين في قرية في بازار الجنة en face البلدية. المخدة تاع 35,000 ثاني كاينه دخلت بقوة ما شاء الله، 3 ب 100,000. même هذه تاع couvre-lit تاع تلوسات تما وين ديريها مليحة. عندنا les modèles تاع les rideaux ثاني، نوري لهم rideau واش خصهم rideau. عندنا ثاني les modèles بزاف شابين هامليك كيما هذا، هاو 3 pièces، هاو les panneaux او ال rideau تاعهم دخلاني هاوليك يعني ما شاء الله، هاوليك rideau ب les panneaux تاعو. عندنا هذا الموديل ثاني في ال simple هكا، اللي عندها صالون في ال simple هاوليك rideau هكا ب les panneaux تاعو ثاني ما شاء الله. عندنا ال rideau هذا ثاني الموديل جديد جبناه جديد، هذا ثاني ما شاء الله. ال rideau هذا شوف كيفاش مخدوم، يعني هاي كيفاش يجي مخدوم رايح لل simple، هاو ال rideau تاعو الدخلاني يعني ما شاء الله. هذا الموديل les panneaux داروا 180,000، وال rideau تاع الوريده دار 250,000 تاع الورده هذايا. هذا الموديل 180,000، deux panneaux هكا 180,000، وهذا 250,000. حنا درنا مع كاين هذا ثاني في ال rose، هاوليك افتح لي باك يشوفوا rideau تاعو شوية ça va هكذاك. زيد ورينا شو ال rideau الدخلاني تاعو هكذا 3 pièces. هذا الموديل 250,000 و les panneaux يديروا 180,000، يعني ما شاء الله يخرجوا assorti. هاليك. صالون ربي يبارك، يعني ما شاء الله في الصالون ولا في ال chambre يخرجوا بزاف شابين. ها les modèles تاوعو. ومرحبا بكم خاوتي، رانا متواجدين في قرية في بازار الجنة en face البلديه. عندنا ثاني هذا الموديل تاع الورده هذه تاع 250 الف، كاين مازالوا فيه les couleurs. عندنا هذا تاع 220 ثاني فيه واحد les couleurs ربي يبارك ما شاء الله. هام ليك les motifs تاعو، les couleurs فيه ربي يبارك. هذا تجوا للحانوت وتخيروا هذا. مرحبا بكم خاوتي. شوف les modèles الله يبارك، فيه واحد les modèles يعني ما شاء الله. هذا الموديل تاع 220 فيه بزاف les motifs. هذا يجوا للحانوت ويخيروا هذا. شو الله يبارك، هذا مشارجي من الفوق لتحت، هم مشارجي من الفوق لتحت، يعني ربي يبارك ما شاء الله. عندنا هذا ثاني دار حاله، هذا تاع النجمة، هذا في ال blanc تاعو هو معريض، هذا فيه 3 مترات. شو الله يبارك، ما مخدمه من تحت، يعني ما شاء الله حاجة في ال simple وربي يبارك مشارجي يعني ما شاء الله. ومرحبا بكم خاوتي، رانا متواجدين في قرية في بازار الجنة en face البلديه. عندنا واحد les modèles الزربيه ثاني كاينه بقوة، زربيه هاي كاين les modèles كبيرة وكاين صغيرة. دخلتنا هذه ثاني ما شاء الله تاع 180 الف. افتح لي وحده يشوف ال noir، هذه زربيه هذه 180 الف ثاني ربي يبارك ما شاء الله تاع chambre، فيها واحد les couleurs دخلوا شابين ربي يبارك. افتح لي شوفوا وحده عبد الحق خويا تاع chambre هذه. هذا الموديل ثاني شباب، هذا الموديل même خفيفة. هاي لك مقلبها قلبها، ماشي هكاك ماشي هكذا هكذا كحكي موقف هكذا باش تبان مليح، باش يعرفوا يخيروا خويا. شو الموديل تاعها؟ هذا الموديل درت 180 الف تاع chambre، فيها 2 و10 على متر وستين، فيها les couleurs ما شاء الله، فيها les couleurs ربي يبارك ما شاء الله. هاي لك عندنا ال trois pièces تاعها دير 230 بال descente de lit تاعها، وعندنا كبيرة ثاني تاع الصالون. مرحبا بكم خاوتي، رانا متواجدين في قرية في بازار الجنة en face البلديه. افتح لي هذه شوفوها الباج، هذه ثاني، هذه افتح لي هذه، افتح لي نورون شوية les couleurs تاعها واش عندنا les couleurs. هذه كبيرة تاع الصالون، هذا الموديل تاع الصالون. اعطيني شنو نشد منها انايا، نروح نوري لهم هذه تاع الصالون. هاي اللي كبيرة ربي يبارك ما شاء الله، même qualité تاعها ثقيلة، دارت 320. شو الله يبارك شحال شابه، يعني ما شاء الله. فيها les couleurs ثاني ربي يبارك. كاين توصيل اختي، توصيل كاين 58 ولاية، كاين توصيل باذن الله. هاي لك ما شاء الله فيها les couleurs ثاني ربي يبارك، فيها les couleurs، فيها بزاف les motifs. هاي لك les motifs les couleurs يعني ما شاء الله. هاي ليك ومرحبا بكم خاوتي، رانا متواجدين في قرية في بازار الجنة en face البلديه. والسلام عليكم ورحمة الله. كاين المخيط تاع فيتنام زوج ب 40,000 عندنا منهم. نوري لهم المخدة. الزربيه ثاني تاع 260 تاع chambre ثاني كاينه كامل les couleurs ربي يبارك ما شاء الله. نوري لهم المخيط تاع فيتنام. دوك نوري لكم مخيط. عندنا couvre-lit تاع 140 فيه les couleurs ثاني كامل جدد الله يبارك يعني ما شاء الله. عندنا ال drap six pièces ثاني 140,000 زدنا جبنا منه، هم لك les couleurs تاعو ثاني دخلوا جدد les couleurs فيه ما شاء الله. 140,000 فيه six pièces. تلايق تاع 100,000 ما ورينا لهمش، تلايق تاع 100,000 ما قلتليش عليهم. املك تلايق تاع chambre ب 100,000 هكذا، فيها 7 ب 100,000 يعني ما شاء الله. هاي فيها les couleurs 7 ب 100,000. عندنا ثاني sortie de bain، عندنا كامل les modèles يعني ربي يبارك تاع رجال تاع نساء ما شاء الله. فيه les couleurs les motifs كاين بزاف les modèles. مرحبا بكم جوزوا للحانوت، رانا متواجدين في القرية في بازار الجنة en face البلديه. القمه الاخرين تاع فيتنام وين راهم؟ وري لي les couleurs. المخايد عندنا هادو تاع 4 ب 55,000 la finition ما شاء الله، والقماش ما يحولش تاعهم. هام لك فيهم بزاف les couleurs، هادو فيهم les couleurs ربي يبارك ما شاء الله. عندي القماش تاع فيتنام هاوليك كاينين زوج ب 40,000 فيهم بزاف les couleurs. هذا الموديل هاوليك فيها les couleurs ما شاء الله. متر الزربيه كبيرة فيها 82 على 180 هاملك فيها بزاف les modèles. مخايد عندنا اختي مرحبا بك والسلام عليكم ورحمة الله. كاين توصيل 58 ولاية. مرحبا بكم خاوتي. السلام عليكم ورحمة الله.